أحياناً نهاية بيئة كاملة تبدأ بقرار صغير. أكبر كارثة بيئية في أمريكا الجنوبية بدأت ب4 حيوانات فقط. في بداية الثمانينات وتحديداً عام 1981 رجل واحد كان يملك من المال والنفوذ ما يكفي ليشتري كل شيء حتى الطبيعة، لأن بعض البشر لما يملكون كل شيء يبدأون يعتقدون أن قوانين الأرض ما عاد تنطبق عليهم. بابلو إسكوبار قرر أن يبني جنته الخاصة في كولومبيا. بنى حديقة حيوانات كاملة في مزرعته، جاب فيلة من آسيا وزرافات من أفريقيا وطيور نادرة ما تنشاف إلا في الأساطير. ولأن المال يعمي ويخلي الإنسان يعتقد في لحظة أنه إله، جاب معاه 4 أفراس نهر. بعد سقوط إسكوبار الحكومة صادرت كل شيء، نقلوا أغلب الحيوانات، لكن أفراس النهر كانت ضخمة شرسة ومكلفة فتركوها في النهر لمصيرها. وهنا بدأت الكارثة الصامتة، والمشكلة أننا كبشر ما نتعلم من التاريخ أبداً. إسكوبار ما كان أول واحد يلعب بخريطة الطبيعة. في عام 1890 شخص مهووس بمسرحيات شكسبير أطلق 60 طير من الزرزور الأوروبي في سماء نيويورك بس عشان يشوف هالطير، والنتيجة اليوم هم بالملايين يدمرون المحاصيل ويطردون طيور أمريكا من أعشاشها. وفي عام 1876 جابوا نبتة الكودزو اليابانية لأمريكا عشان الزينة، والنتيجة النبتة انتشرت مثل السرطان وغطت غابات ومقاطعات كاملة وخنقتها. في التسعينات أشخاص رموا ثعابين برمية أليفة في مستنقعات فلوريدا، واليوم 90% من الثدييات الصغيرة هناك اختفت تماما. البيئة عندها نظام مناعة خاص، وأي كائن يتدخل عليها من الخارج حتى لو كان مجرد نبتة أو حيوان مسالم يتحول إلى فيروس. وهذا بالضبط اللي صار في أنهار كولومبيا. بعد أكثر من 40 سنة على نزوة إسكوبار، 4 أفراس نهر لقت نفسها في جنة بدون جفاف، بدون تماسيح أو مفترس طبيعي. صاروا اليوم أكثر من 130. كل فرس نهر يستهلك عشرات الكيلوغرامات من النباتات يومياً ويطرح فضلات غيرت كيمياء الأنهار نفسها وقتلت الأسماك. واليوم في عام 2026 السلطات الكولومبية لقت نفسها قدام كابوس بيئي. حاولوا يعقمونهم وينقلونهم، ولما استنفذوا أغلب الحلول اتخذوا القرار الأصعب، الموافقة على الإعدام الرحيم ل80 فرس نهر. وهني انفجرت الأزمة. جمعيات حقوق الحيوان اعتبرت القرار جريمة، والعلماء اللي أيدوا الإعدام وصلتهم تهديدات بالقتل. وفي عز هذه الفوضى وقبل أسابيع قليلة بس ظهر خبر مفاجئ. أنانت أمباني ابن أثرى ملياردير في الهند عرض أنه ينقذ هذه 80 فرس نهر وينقلها لمحميته، وقال جملة تلخص المأساة كلها: هذه الحيوانات ما اختارت مكان ولادتها ولا هي اللي صنعت الكارثة. الشر الحقيقي كان في التدخل وفي العبث بالخريطة اللي رسمتها الطبيعة لملايين السنين. الطبيعة ما حطت الدب القطبي في الشمال والبطريق في الجنوب من باب الصدفة. كل كائن هو ترس في آلة معقدة. احنا كبشر نعتقد اننا نملك الطبيعة ونقدر نعيد ترتيبها على مزاجنا، لكن الحقيقة احنا مجرد ضيوف، والطبيعة ما تفاوض أحد، والضيف اللي يكسر قواعد البيت دائما ينطرد. والسؤال مو هل الطبيعة بتصلح أخطائنا، السؤال الصحيح كم مرة راح تتحمل تدخلنا، وهل إحنا أصلا مفترض أن نتدخل؟ وهذا كان الخط الخفي. مو كل بيت ندخله يحق لنا نغير قوانينه.